جولة ديزاد في رمضان شهر الصيام، عم بالي بك جيعان راك تستنى في الأذان. نديك معايا ندورو بين الولايات، نشوفو مطاعم بلادي ندوقو المأكولات. صحيبي كلشي رايد صوني وشعلت لامبولة الحمرا، جيب لي سلاطة تاع les avocats ودجاجة مجمرة. المصارن راهي مدمرة، زهي الحالة بالشربات، والطبلة مرقة زيتون ومعاها زوج بوراكات. شاي فريك تاع الشرق ولا حريرة تاع الغرب، قلب اللوز من باب الواد راني جيت. هرب هرب قرب قرب للهداف، شوف البنة تاع الشاف المردومة تحت الأرض. جيب لي كمية من الكتاب، صور صور المفور مثل حبابك زيد دوار الملفوف بوزلوف تلقاه طايب ومعور. كمية زبابية ولوزية بقلاوة أنا في الصينية، وماذا بيا تكونوا معايا الكل في جولة ديزاد. السلام عليكم خوتي العزاز، اليوم رانا في وهران وين ديسكو مغرب، مكان ولا عالمي، العالم كامل شافو. Ça fait vraiment plaisir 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 خوتي العزاز. نكملوا الجولة تاعنا في جولة ديزاد ونروحوا ندوروا شوية في وهران ونشوفوا المأكولات الملاح تاع وهران اللي ياكلوهم الناس في رمضان. Donc خوتي تحية لكم وصحة رمضانكم ونحبكم وكل على بعضكم. لاقاتنا بفنان قدير وفنان محبوب، ونخليكم تكتشفوا الفنان قدور. السلام عليكم خويا قدور. واش راك خويا العزيز؟ لاباس خويا الحمد لله. ماذا بينا انا فرحت بكم بهذه الاستضافة اللي راكم جايين هنا، ونشكر هذا التقنيين اللي راهم معاك هاد les caméramans، ربي يخليك. و ça fait plaisir والله. ورانا في هذا الشهر تاع رمضان ان شاء الله كان الناس المحسنين هنا في مدينة وهران، الناس كاع راهي تاكل وكاع راهي تشرب، ونمشي غير في شهر تاع رمضان. حنا ماذا بينا كنصيبوها كاع العام، كاع العام. هاد الناس مساكين اللي هم يباتوا برا وكلش، وعندنا ناس محسنين وعندنا تقاليد تاع الاطياب وان شاء الله. وتشوفوا تانيك بزاف صوالح اللي الحريره، الحريره والبوراك، البوراك كل وحده والصنعه تاعها. وحنا الجزائريين كل واحد وعنده التقاليد تاعها. انا نجي نفطر. مرحبا بكم كاع ال groupe تاعكم، كاع الفنيين تاعكم، التقنيين، الكاميرامان، المخرجين، مرحبا بكم. ربي يخليك قدور خويا، وان شاء الله يا ربي نزيدوا نشوفوك في اعمال فنية ان شاء الله يا ربي. الله يوفقنا لينا وكاع خياتنا الممثلين الجزائريين كاع. الله يحفظك عزوز. الله يخليك بارك الله فيك. يطول عمرك والله يحفظك والله يسترك، وانت الانسان من الناس ثاني المحسنين عارف كي عايش. ربي يخليك بارك الله فيك. خوتي كما شفتوا كنا مع قدور، نزيدوا نروحوا نكملوا الجولة تاعنا، جولة ديزاد، ورانا في وهران وفرحان ياسر اللي راني جيت هنا لوهران، ناس طيبين وناس مكرمين وما شاء الله يعني. Donc خوتي العزاز تبعوا معايا. سلام. خوتي العزاز، الجزائر قارة، والجزائر بلادنا، والجزائر دارنا، وين تروح تلقى 58 ولاية في كل ولاية. Par exemple راني في وهران تلاقيت بالاب الكريم، راهو من غردايه، قال لي راني من غردايه. واش راك الشيخ؟ Ça va ça va. واش راه من غردايه؟ اوه تبارك الله ما شاء الله. ايوه ما شاء الله ما شاء الله عليكم. ايوه انت ساكن هنا في وهران ولا حوات؟ Je viens de passage. D'accord. ايوه وهران تعجبني. الله يبارك. في رمضان ناسها كرمه ما شاء الله. الطعام، الحريره، البايله. البايله البايله. ايوه ايوه البايله. حنا نعرفوا ويديروا الطمينه هنا ثاني. الطمينه يديروا. ايوه الله يبارك. وناس كرمه. ناس كرمه. ناس كرمه، الغرب كاع. الغرب كاع كريم. الجزائر كاملة كريم. الجزائر كاملة الحمد لله. ولاية تمنراست القارة تاعها اكثر من فرنسا. اكثر من الارض تاع فرنسا. الله يبارك الله أيوة. يبارك. هذه نعطيها لك معلومة. ثم الجزائر هذه وحدها قارة. الجزائر قارة c'est normal. الحمد لله. Les Algériens. Les Algériens كاع كي تنوض Algérien واحد. Algérien واحد. ربي يخليك. عاودها لهم هذه، عاودها لهم. Algériens Algérien واحد. جزائري واحد. شوف جزائر un seul Algérien. قال لك الجزائريين الكل كي ينوضوا. Algérien واحد. يوليو جزائري واحد. من الحدود للحدود. من الحدود للحدود. خاوة. الله. و drapeau واحد. سلام خويا، اهلا خويا العزيز، واش راك؟ ça va؟ عليكم. لاباس عليك خو؟ bien الحمد لله، والله راه غاية. Ça va، مرحبا بكم عندنا. ربي يخليك. وراكم في قرقينطة خلق النطاح، مرحبا بكم. خويا. كاش كاع مشكل خويا؟ Ça va خويا؟ والله لا bien. ورمضان كيفاش؟ ان شاء الله جوز علينا كيما الخير كيما العادة، بالخير بالمعاونه. السلام عليكم، اهلا يا خويا. واش راك؟ كيف داير خويا؟ ناس واعرين طيبين، واش راك؟ الحمد لله، رحمة ربي. اموركم ملاحة؟ لا، رحمة ربي. اعطينا كلمة ولخص لنا وهران في كلمة. وهرن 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 باهية. باهيه. وهرن زينة. زينه. وهرن ترحب بالضيوف. ربي يخليك. واللي يجي هنايا قليلي واللي مرفح. والله خويا، وهرن. السلام عليكم، اهلا. زادت البركة. ربي يخليك، واش راك خويا؟ Ça va؟ والله لاباس الحمد لله، انتم لاباس؟ يا خويا رانا ضياف عندكم ورانا عن بالي في قلب مدينة وهران. والله غير مرحبا بكم، راكم في قلب وهران، منا بلاص دار من الدرب، بلاصة تاع الدرب. بلاصة معروفة وعريقة، ومنا place cathédrale. الله يبارك. الجهة من المهم هنا راكم في قلب وهران. ورانا في دارنا. راكم في داركم، مرحبا بكم في أي وقت. تسمى دوك نروح ندور نتجول نحوس، راني في الدار. راك في الدار، راك في الدار من حتى اللي حبيت شهر كاع ما كانش مشكل. ربي يخليك، بارك الله فيك. وميرسي على الاستقبال خويا العزيز، الله يحفظك. الله يحفظك، الله ينورك. وجولة DZ هذه راهي حصة نوريو للشعب الجزائري السياحة في الجزائر، وخاصة الأطباق الرمضانية. ما شاء الله. وهنا قالوا لنا في وهران راكم معروفين ب la paella. La paella والحريره. والحريره. الحريره. الحريره شما الغرب كامل. الغرب الحريره كامل، كلينا الحريره، رحنا لعين تيموشن بالعباس الحرير، ولكن ما تقدرش تفوت رمضان بلا حريره وبوراك. ما فيهاش. ما فيهاش. صامت بلا حريره. و la paella قالوا لنا vous êtes vraiment La paella راك تعرف، parce que déjà البحر وهران وفيها les plages بزاف، donc bien sûr معروفة ب la paella. تسمى اليوم ندوقوا la paella. ان شاء الله، هودو la pêcherie تصيبوا la pêcherie. غير هي. خاوتي نروحوا la pêcherie ونشوفوا la paella اللي حكاو لنا عليها ناس. خاوتي السباع دابا يفكركم بالغناء تاع العزيبه، كي قلت لك déjà باه تتبدل طيش عليك الضبوعه، باش تولي السباع لازم تقعد مع السبوعه، لازم تقعد مع الناس اللي ناجحين، تقعد مع الناس اللي عندهم طموح، تقعد مع الناس الايجابيين باه تنجح وباه تولي كيفهم ناجح. خويا العزيز خاوتي رانا في المكان اللي قالوا لنا عليه الناس، جماعة تاع la paella هنا، هذوك نروحوا لهم خاوتي وندخلوا عندهم ونحكيو على paella ونشوفوا la paella، وبربي ان شاء الله تعجبكم. ونتمنى يا رب العالمين كل واحد شاف الحصة يدير l'expérience هذه ويعيشها، وكما يقولوا ياكلها الصيد تخرج على اخوه. السلام عليكم خويا، كي راك حبيبي؟ Ça va؟ واش راك؟ Ça va؟ لاباس عليك؟ والله رحمه bien خويا، عائلة بخير يا خويا. Ça fait un grand plaisir والله، شتك عزو. ميرسي ريزون. قسما بالله خويا، بارك الله فيك خويا العزيز. رانا جينا لوهران، قالوا لنا باللي وهران معروفة بواحد la paella. La paella وطحتوا فيها نيشان وبعتونا عندك خويا العزيز، قالوا لنا meilleure paella في الجزائر، paella جزائرية. مرحبا خويا عزو، à tout moment انا هنايا معاكم. قول لي حاجة، est-ce que ال paella دي تاع l'Europe ولا تاع الجزائر؟ جزائرية، meilleure paella algérienne. Algérienne. Algérienne 100%. 100%. بالحوت تاعنا. بالحوت تاعنا، كلش تاعنا. كلشي تاعنا، à base تاعنا. يا خويا احنا ماذا بينا نعرفوا الشعب الجزائري ب la paella الوهرانيه، ونسماها من هنا من هنا من الهداف paella وهرانيه 100% جزائرية، واحد ما يكذب عليكم. خاوتي العزاز دركا ندخلوا الكوزينة يا اخي، معليش ندخل معكم الكوزينة. ربي يخليك، ونشوفوا كيفاش يبريباريو la paella هذه، وربي ان شاء الله تكون expérience وتعيشوا l'expérience اللي عشتها هنايا مع خونا وسماك الله مجيد. مجيد، تحياتي خويا مجيد، تبعوا معايا خوتي. السلام عليكم. السلام. مدام، واش راكي؟ ça va؟ لاباس؟ لاباس عليك؟ لاباس بك. ربي يخليك، ربي يحفظك. ça va، لاباس. ça va، الحمد لله، لاباس. الحمد لله والله. اولا نحييك على النظافة. شكرا. حنا كي ندخلوا عم بالك ندخلوا كوزينه يعني ماهيش ب rendez-vous ولا دخلنا يعني جات ونلقاو ال cuisinier نظيف، صافي ماكلتكم نظيفة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اعطينا كلمة اولا للشعب الجزائري. ايه، مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا في دون بايلا، ومرحبا بك مسيو عزو. ربي يخليك. تعيشوا ان شاء الله، وان شاء الله كثير من النجاح ان شاء الله باش توصل الاكلات الجزائرية le monde ان شاء الله. ربي يخليك، ربي يحفظك. صحة. دوك نحكيو على paella. La paella، الناس ياسر يقول لك la paella تاع l'Europe. Non، la paella généralement تاع العرب، تاع العرب، تاع العرب، ايه تاع العرب، تاع الجزائر، تاع الجزائر. صح. والبايلا تاع وهران spécialement معروفة في الجزائر كاملة، يعرفوا باللي la paella تاع وهران عندها goût، يعني عندها ذوق خاص وعندها préparation خاصة وقليل اللي يعرف يديرها. La paella تاعنا surtout تاع وهران، علاش تجي بنينه وتجي شابه؟ خاطر الحوت تاعها من وهران، الحوت تاعها شباب بزاف. D'accord. راهم يدوه l'Espagne، يدوه partout. الله يبارك. و la préparation algérienne الجزائرية 100%. 100%. 100%. Les ingrédients تاعنا باينين. الله يبارك. وشحال عندك من عام وانت تخدمي la paella؟ راني la paella راني في 10 10. ايه. اليوم غادي نديرو لكم وحده marisco riche ان شاء الله. مرحبا بكم ان شاء الله. Bon، هي دائما صح الزيت باين. عندنا ال sépia. هذه sépia. OK. Sépia من وهران. من وهران oui، calamar ومن وهران ومن عند مسيو صالح، خاطر هو مول الحال، هو مول الحال. الله يبارك. ولا الحوت كل صباح يجي؟ ها كل toujours. ما كاينش حوت يبات؟ لا impossible، حنا déjà مع الحشيه نطيحوا لنا les commandes، نزيدو نجيبوا لنا الحوت. Oui، الله يبارك. الله يبارك. Poisson blanc. Poisson blanc، d'accord. Oui، غادي نزيدكم فيها ال poulet باش تذوقوا le goût تاع ال marisco مع الكلاس. واو واو، كيما البايله يديروا ال poulet في البايله. نديرو oui. D'accord، c'est très bien. D'accord. صح، هذا باش نديكوري la paella تاعي poisson blanc. Oui. عندنا ال crevettes. Crevettes. وعندنا langouste. Langouste، ايه. وباش ديكوريها les moules، هما les moules. D'accord. Oui. نهزو langouste هذه. خوتي وهرانية حلوة هذه. هذه يعيطوا لها langouste تاع وهران. عم بالك شي langouste كي تشمها بركة، خايف تكون حيه، نجي نشمها تعطيني تحيلي نيفي. كلشي كتزغرت. اسمح لي، عم بالكم صايمين واني قنعت لكم في حاجة يعني وهرانيه شاهيناهم. Donc هذه langouste، وهذا c'est les moules باش نديكورو la paella تاعنا. C'est juste pour décorer ولا كاين؟ لا، وعندها un goût باينة، باينة غير تبدا بالحبه تشمها، تشم ريحه البحر. واو. Donc madame، واش نديرو درك؟ تفضل la table. OK. كما قال لك ريح شوية ودوك نجيبو لك une paella. خوتي العزاز، وصلنا لمسقي كما نقولوا هنا في عنابه، رانا هنا في دون بايلا، البلاصة اللي قالوا لنا عليها واللي فيها يعني بايلا جزائرية 100%. رايحين ندوقوا البايلا اللي حكاو لنا عليها، وراح ان شاء الله نعيشوا l'expérience هذه. كما تشوفوا المائدة في وهران مثل كل الغرب الجزائري، الحريره لازم تكون حاضره، البوراك لازم يكون حاضر، يعني ما شاء الله يعطيهم الصحة على الاستقبال. ونشكر يعني vraiment نشكر الناس وهران، ونشكر الناس اللي عاونونا في وهران واللي وقفوا معنا، وناس مرحبين جدا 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 ككل الجزائريين. Donc نستناو la paella العجيبة خوتي للشعب الجزائري. هيا خوتي، راهو جا خونا. الله يا الله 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 الله، يا بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. واش هذا كله؟ هذه la paella marisco. يا ولدي انا دوك نولي ديناصور باه كان هذه. واش درك المصار نتاعي درك عم بالك واش قاعدين يغنيوا؟ Please please ابدا اكل، please please ابدا كل. الله الله، هذه شافا شاف السعديه. الاخت مرحبا بك، تفضلي تفضلي. مرحبا بك. واش حنقول لك، يعطيك الصحة على تعيش. عايش ربي يخليك. Décoration surtout. Merci beaucoup، ان شاء الله غير تعجبك ومرحبا بكم. بلا ما ناكلها عجبتني. هذه راح ندير نخباها عندي في الدار، راك نديرها garniture في الدار. مرحبا بك والله ça fait un grand plaisir والله. تعيش ان شاء الله، وان شاء الله تصوموا بالصحه، ونتمنوا للشعب الجزائري كامل يعيش بالهنا. ان شاء الله يا ربي. حبيت نقول لك حاجه، يقول لك باللي بايلا غالية وياكلوها غير الاغنياء وحده كلش، واش تقدري تقولي للشعب الجزائري؟ لا، ياكلها القليل، ياكلها اللي عنده وكل واحد ومقدوره، c'est normal خاطر المعيشة شوية راهي صعيبه. بصح الحمد لله يجوا ياكلوها الناس، عندنا ناس ما شاء الله. ناس بسطاء، بايلا تاع une part 1000 دينار، 80 mille تاكل une paella à l'aise، خطره في الشهر. خطره في الشهر. ولا في شهرين مع الوالده. هذه ماهيش فريت تاكلها كل يوم ولا، c'est un luxe algérien. حنا نبينوا للعالم باللي الجزائر هذه فيها خيرات، وحنا ماناش كيما نقولوا شوية زعما حوت. ساعة c'est normal. وكي العالم كامل. زعما حوت طالع هاود علينا. بارك الله فيك. هذه هي. وجو عندنا ناس والله لا من كاع الولايات. وش راح نقول لك انا؟ من Alger قلعوا عزو. الو السلام عليكم، رانا جايين من Alger. والله وجدونا بايلا تاعنا dans 2 heures نكونوا عندكم. سما قاعد تقول لي يا عزو غير ابدا بركة. عزو تولي تجي كل يوم. من عنابه بال راني جاي من عنابه. راني جاي وجد لي 900 كيلو Direct. ونروح ولا تبعتوها لي emporter. ولا حنا نرسلوها لك كاع. طيارة يا خويا ça fait plaisir. انا راح نبدا ناكل. مرحبا، ça fait plaisir لي. شوف راح نولي ديناصور درك، انا راح ناكلها كامله، هذه ناكلها وحدي كامله، c'est bon. تاعك. ربي يخليك. مرحبا بك. واش راح نقول لكم خاوتي، عن بالي كون نبدا ناكل يجيو يطبطوا لي يقتلوني ولا ça dépend يديروا لي. انا راح نكوبي ونبدا ناكل، وقبل ما نكوبي ونبدا ناكل نقول للشعب الجزائري صحة رمضانكم وصحة فطوركم. والجزائر هذه فيها خيرات ربي، يعني خيرات ربي. شوف تروح للصحراء تلقى الخير، تروح للتل تلقى الخير، تروح للشرق تلقى الخير، تروح للغرب تلقى الخير، وين تروح تلقى الخير. احنا شعب عظيم وبلادنا عظيمة فيها الخيورات ربي سبحانه. ونتمنى ان شاء الله، نتمنى انه l'expérience هذه يعيشها الشعب الجزائري كامل كامل كامل. اللي عنده يجيب واحد، ما عندوش يقول والله اخويا نديك توكل la paella ولا لا. والله مرحبا، على الراس والعين والله العظيم. وناس وهران الناس طيبين. شافي يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ربي يحفظك و merci beaucoup. وفي فرصة أخرى وفي جولة أخرى من جولة ديزاد نقول لكم نموت عليكم. جولة ديزاد في رمضان شهر الصيام، عن بالي بك شيعان راك تستنى في الأذان، نديك معايا ندورو بين الولايات، نشوفو مطاعم بلادي ندوقو المأكولات. صحيبي كل شي رايد صوني وشعلت لامبولة الحمراء، جيب لي سلاطة تاع les avocats ودجاجة مجمرة، المصارن راهي مدمرة، زهي الحالة بالشربات، والطبلة مرقة زيتون ومعاها زوج بوراكات، شاري فريك تاع الشرق ولا حريرة تاع الغرب، قلب اللوز من باب الواد راني جيت، هرب هرب قرب قرب للهداف، شوف البنة تاع الشاف المردومة تحت الأرض، جيب لي كمية من الكتاب.